السلام عليكم. اليوم إن شاء الله لا بارتي 6 من لا فورماسيون d'autocad de A à Z. لي 5 بروميير بارتي راه شرحنا فيهم هاد 5 ريبون: بلوك، كالك، انوتاسيون، موديفيكاسيون اي ديسان. اليوم غادي نشرحو هاد لو ريبون بروبريتي، ونزيدو تا هاد لو ريبون جروب بويسكو راه مفيهمش بزاف. المهم نديسينيو شي حاجة كوم اكزومبل. نديرو هاد الريكتونغل، انا نديرو شي حاجة أخرى باش نشرحو. فوالا، عندنا هنايا هاد لو كالك هذا راه ديال لي كولور. سيليكسيوني مثلا هذا ونجي نختار شي كولور لا بغيتو. فوالا تو دي سيليكسيوني هذا عاوتاني سيليكسيوني، نديرو شي كولور واحد آخر لو فيغ مثلا. فوالا هذا لو كالك ديال لي كولور. بغيتي دوطخ كولور راه تتكليكي هنا بليس دو كولور راه تيخرجلك، تختار الكولور لي بغيتي. فوالا هنايا عندنا هاد لو كالك هذا ديال لي لين، ليبيسور ديال لي لين. فوالا تختار ليبيسور اللي بغيتي، غير هو واحد القضيه ملي تدير ليبيسور ديال لين تتشوازيه راه ما تيبانش لك هداك ليبيسور سير لوبجي ديال الديسان، ما تيبان حتى لامبريسيون، عاد تيبان لك ليبيسور. شينا واخا بدلنا ليبيسور ديال هذا راه ما تبدلش في لوبجي، في ليسباس ديال الديسان تيتبدل حتى لامبريسيون. فوالا داكوغ. ندوزو عندنا هنايا هاد لو كالك هذا ديال لي لين. هنا عندك تيكونوا كاع لي تيب ديال لي لين اللي تخدم بهم. باغ اكزومبل دابا عندنا غير لين كونتيني. الا بغينا دوطخ تيب ديال لي لين تنجيو هنا تنكليكيو على اوتر، و تنجيو تخرج لنا هاد لا فينيتر هادي، تنجيو هنا نكليكيو في شارجي و تنشارجيو لي تيب اللي دي لين اللي بغينا نخدمو بهم. مثلا بغينا هاد لين انتيرومبو كليكيو عليها، هو راه تزاد لينا دابا هنا. بغينا مثلا ديال لي زاكس ها هو عندنا هنا. المهم تنتيليشارجيو كاع لي لين اللي تنحتاجوهم باش نخدمو صافي، و تنكليكيو اوكي. تتجي هنايا ها هما تزادو عندنا دابا هنايا هاد لي لين. فوالا شنو بقى لينا هنايا؟ هادي بروبريتي، هادي تتكوبي لي بروبريتي ديال ان اوبجي. مثلا تكليكيو عليها صافي، و تجي تكليكي على هاد لوبجي مثلا، تيقول لك سيليكسيوني لوبجي اللي بغيتي تحول ليه لي بروبريتي. اذا بغيت هاد لي بروبريتي اللي عندنا هنا نجيبو من هذا، يعني هذاك راه جون حتى هذا يولي جون. تكليكي عليه و تدير اونطري صافي، هو راه ولا بحالو حتى هو ولا جون. فوالا هادي هي بروبريتي. فوالا هادشي اللي كاين في هاد لو ريبون بروبريتي. ندوزو لو ريبون جروب. نسينا شي حاجه. فوالا هاد لو ريبون جروب عندنا فيه دي زايكون تاعهم. مثلا تتكليكي على هادي شناهي كريي جروب، تتكليكي عليها و تنسيليكسيوني مثلا هاد جوج ديال لي زوبجي و تندير اونطري. هما دابا هادو بجوج راه ولاو عندي كوم ان جروب. سيليكسيوني واحد تيتسيليكسيونيو بجوج. بغيت نعاود نديسوسيهم راه تتجي تتعاود تحيدهم هنايا ديسوسي، ما تيبقاوش ان سول جروب، تيولي كل واحد بوحدو عاوتاني. فوالا فوالا هادشي اللي هنايا كريي ان جروب، تتكليكي و تسيليكسيوني اللي بغيتي ديرهم. هادي تديسوسي لي جروب، متيبقاوش جروب، تتحيد بحال هادي دايره بحال ديكومبوزي اللي كنا شفنا هنايا في هاد لو ريبون موديفيكاسيون. هادي ديكومبوزي. فوالا شنو عندنا هنايا؟ بغيتي تاجوتي شي ان اوتر اوبجي لهداك الجروب اللي درتي. باغ اكزومبل جينا درنا هاد الجوج هادو درناهم كوم ان جروب. ماشي سيليكسيوني كليكيو هنا سيليكسيوني. فوالا هادو رجعناهم ان سول جروب. فوالا تتجي هنا تتقول لي هنايا اجوتي ان اوبجي، تكليكي عليها شنو يقول لك؟ سيليكسيوني لو جروب. ها لو جروب تيقول هنايا تيطلعوا لك هاد لي شوا هادو: اجوتي ان اوبجي ولا سوبريمي ان اوبجي ولا غينومي ان اوبجي. هنا بغينا نديرو ان اجوتيو ان اوبجي باغ اكزومبل، كليكيو على هادي صافي تنجيو لهاد لوبجي هذا. فوالا تنديرو سيليكسيوني و نديرو اونطري. دابا ولاو عندنا بثلاثه، ولاو اوبجي واحد، ولاو جروب واحد. فوالا تو دي سيليكسيوني. بغينا العكس ديسوسيو، راه هي من هاني تتحيد سوبريمي ان جروب. سيليكسيوني
تكليكي على الجروب تتقول لي سوبريمي ان اوبجي، كليكي على هذا تحيد هذا. مثلا بغينا نعاودو نحيدو هذا صافي. دابا هذا راه ولا بوحدو وهادو راه باقيين جروب. فوالا هاد ليكون هادي سيليكسيوني دي جروب، يعني عا باش تبقى تسيليكسيوني. الا كليكينا هنايا ملي تتكون ديزاكتيفيا واخا تبغي تكليكي على الجروب ما تيتسيليكسيوناش ليك. نسيليكسيوني شتيه راه عطانا كل واحد بوحدو. الا خصنا نكونو ماكتيفينها باش يكون خدام عندنا هاد لي زايكون هادو. هاهي دابا هي ولات اكتيفي. ملي نجيو نسيليكسيونيو واحدة هو تسيليكسيونا الجروب كامل. فوالا تو ديسيليكسيوني. هنايا صافي هادو راه متتخدموش بهم بواط دو ديليميطاسيون دي جروب. هادي راه غير دابا الا اكتيفيتها هنا راه ديزاكتيفي. الا كليكيتي عليها دابا غتولي ملي تسيليكسيوني جروب تدار لك هاد الديليميطاسيون ديال الجروب كامل. ما تحتاجوهاش بلاش منها نخليوها نديزاكتيفيها. فوالا هادشي اللي كاين في هاد لي دو غيبون. بالنسبه لهاد لو غيبون اوتيليتير هذا راه فيه تا هو نشرحوه تا هو اليوم، ما فيهش بزاف. عندنا هنايا هادي ديال لي ميزور. هادو كاين الا بغيتي تعبر لا ديستونس ولا لو غيون ديال شي سيركل ولا لونغل ولا لير ولا لو فوليوم. بالنسبه لهاد لو فوليوم تنخدمو به في 3 دي. فوالا نديرو شي اكزامبل هنا. مثلا شي سيركل شي اكزامبل تا هو ناخدو شي لين. فوالا صافي تنجيو هنايا لي ميزور. هنا لا ديستونس نعبرو مثلا لا ديستونس ديال هذا. هي من هنا هنا هو عطانا لا ديستونس ديالو 1312. فوالا شوب نتأكدو منها من هنايا من هاد لو غيبون اللي شفناه ديجا. عندنا من هنا 1312. المهم هاديك متنخدموش بها غالبا تنخدموها بهاد انوطاسيون هي تنخدمو بها. عندنا عاوتاني هنا الثانية لو غيون. بغيتي تعبر لو غيون ديال لو سيركل شوازير ان ولا هذا تتكليكي عليها هو تيعطيك لو غيون 337. بغيتي لو ديامتر ها هو راه عطيك هنا حتى لو ديامتر 674. فوالا نجيو عاوتاني شنو باقي اخر هنا لو غيون لونغل نديرو مثلا شي لين واحد اخر هنا. نحيدو لوغتو ديزاكتيفيو هاد لايكون اورتو نديرو من هنا. نجيو نختارو هاد لونغل. كيما قلت لكم راه هاد لي كوطاسيون كاملين راه كاينين في هاد هنايا. هادشي كامل كاين هنا. انا بغيت غير نشرح لكم هاد لو غيبون هذا اوتيليتير شنو فيه. فوالا هنا شنو قالك سيليكسيوني لارك ولا لو سيركل ولا لا لين. كليكيو هنايا على لا لين الاولى كليكيو على لا لين الثانية راه هو عطاك لونغل 18 دوغري. فوالا هو عطاك هنايا 18 دوغري. شنو باقي اخر عندنا لير هو لا سيرفاس. مثلا لا سيرفاس ديال هاد لو سيركل هادي ملي تتكليكي هنا شنو قالك سبيسيفي لو بروميير كوان. هنايا غتكتبولك هنايا لوبجي اجوتي ان نير ولا سوستخير اون نار. حنا بغينا نعرفو لا سيرفاس ديال هاد لوبجي هاد لو سيركل. نجيو نكليكيو على اوبجي وصافي هنا تيقولك شوا دوبجي. كليكي على لوبجي هو راه عطاك دابا لا سيرفاس هنا كامل شحال فيه 357520. هنايا السيركونفيرونس هو البيريمتر. فوالا هادشي اللي عندنا هنايا. حنا باقي محددينش لونيتي ديال منين يكون عندنا شي ديسان ولا شي بلان ديك الساعة لونيتي راه باينة تقدر يعطيك شي ميزور لوجيك. شنو عندنا هاد الفوليوم كيما قلت لكم هادي في 3 دي. هنا شنو عندنا باقي لينا هنايا هادي سيليكسيون رابيد. هنا ملي تكليكي عليها تيجي تيطلع لك هاد الفيشي تجي هنايا تيب دوبجي. دابا حنا ديسينينا سيركل و بوليلين و لين. مثلا الا كليكينا على سيركل و درنا اونطري ها هو سيليكسيونا لينا سيركل. تيكون عندك بزاف ديال لي سيركل مثلا بغيتي تسيليكسيوني تولي سيركل تجي هنايا لهادي سيليكسيون رابيد و تيعطيك. بغيتي مثلا تسيليكسيوني هاد لو ريكتانغل تجي عاوتاني هنا تجي البولي. دابا هنا عاطينا بوليلين
هو باش ديسينينا هداك الريكتانغل تنديرو اوكي، ها هو ديسينا علينا هو. فوالا نديرو تو دي سيليكسيوني. شنو بقى لينا هنايا في هاد ليوتيليتير؟ بقات لنا هنا هادي سيليكسيوني تو رابيدمون، تكليكي عليها يسيليكسيوني لك كلشي صافي. تو دي سيليكسيوني سي بون. هادي راه كالكولاتريس، كليكي عليها يخرج لك كالكولاتريس. هنا راه فيها الكالكولاتريس العادية، فيها السيونتيفيك هاي تاهي تكتب بلوس هادي هنا صافي، ويخرج لك هادوك لي زونيتي لخرين، السينيس الكوسينيس داكشي ديال السيونتيفيك الا بغيتي احتاجيتو. وتخرج لك هادي ديال كونفرساسيون، ديال لا كونفيرسيون، الا بغيتي تكونفيرسي من شي اونيتي لأونيتي هي تكليكي هنا غيخرجها لك هنايا، تكليكي هنايا لا لونغور. كونتيني تكليكي عليها هاو تخرج لك هنا لير الفوليوم لونغ ولا لا لونغور شنو بغيتي تكونفيرتيو. هنايا راه كاين لي زونيتي، كاين هنا المتر وكاين هنايا الكيلومتر البوس البي السنتيمتر كلشي كاين هنا. مناش لاش تتكونفيرتي ابارتيغ دو لاش لونيتي الاخرى اللي بغيتي تكونفيرتي لا. فوالا هادشي تقريبا اللي كاين هنايا. كاين هنايا هادي لوكاليزي ان بوين، تتكليكي عليها تتكليكي في اي بوين هنايا تيعطيك لي كوردوني ديالها سويفون اكس وسويفون ايكغيك. ها هو عطاك اكس، ها اكس ولا ايكغيك بويسكو هذا سي ان ديسان دو دي. هادي ستيل دو بوين كيما قلت لكم ديك النهار ملي تديسيني شي بوين و فين كاين عندنا هنايا عندنا الديسان ديال لي بوين. هاهي بليزيور بوين تكليكي عليها تجي في ليسباس تدير دي بوين. الا بغيتي دير دي بوين هنايا دابا راه متيبانوش هاد لي بوين، ملي تجي هاد ايتيليتي و تجي ستيل دو بوين تتبدل لو ستيل دو بوين. مثلا دابا حيت كاين غير نقطة ما بايناش، الا اختارينا مثلا هادي ولا هادي ولا اي وحدة درنا اوكي هاهما تبدلو لي بوين. هداك هو ستيل دو بوين. هي هادي. الوغ صافي هادشي اللي كاين هنايا في هاد لو غيبون ايتيليتير. بالنسبة لهاد لي دو غيبون راه مفيهم والو اصلا، هادي راه فيها كوبيي كولي وصافي. هادشي اللي كاين، ها كوبيي ها كولي، هادي كوبي هادي كوبيي و هادي كولي. هادشي اللي كاين هنا صافي اون طونك بلوك، يعني بلوك كامل كولي عادي افيك ديكومبوزي. هنا كولا سبيسيال تحدد ليه فين غادي تكوليه صافي. هادشي اللي كاين تقريبا. دابا اليوم راه شفنا هاد لا سيونس هادي راه كملنا كاع لي غيبون المهمين باش نخدمو. لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نبداو نديرو دي زيكزيرسيس، غادي نديرو ان بلان ديال جيني سيفيل و ابخي نديرو ان بلان د شاربونت ميتاليك هكا باش غادي تفهمو كيفاش ديسينيو لي بلان. و غادي ندير حتى ان بلان ايزوميتريك بالنسبه للناس ديال لا تيوتري حتى هما، و غادي ندير حتى دي زيكزيرسيس ديال لي بياس ميكانيك باش كلشي يستافد ان شاء الله. وشكرا.